كنت كنعرفو صديق عمري، خوينا الطبسيل بجوج ولبسنا البلغة بجوج، حتى لداك النهار اللي بان فيه المهرز ديال الذهب. تما عرفت بلي بنادم الا غلبو الطمع كيولي خطر من السبع. ليلة الحد وسط الخلا حفرنا حفرة، ولكن ما كنتش عارف بلي واحد فينا غادي يتدفن فيها وهو حي. سميتي حسني وهذا صاحبي عزيز. كنا خدامين في السواني حتى طاحت في يدينا خريطة قديمة ديال واحد الوالي صالح. تبعنا الخطوط حتى وصلنا للدفنه. فاش ضربت الفاس في الحجر سمعنا الرنه ديال الذهب. عزيز عينيه تبدلات وتسيف، قال لي حسني هبط هبط جبد داكشي، انا غنمد ليك الحبل. وانا بنيتي اللي كانت صافية هبطت للقبر المظلم وبديت كنحفر على داكشي. وفي اللحظة اللي جريت ليه الحبل باش يطلعني هزيت عيني وانا ضحك ليه زعما راه نجحنا. عزيز كان هاز حجره كبيرة من فوق راسي وعينيه فيهم واحد الشوفات ديال الشيطان، وقال لي ببروده وصدى الصوت كيتسمع: حسني الكنز ما كيتقسمش على جوج، والله يرحمك. ويطلق الحبل.